السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن موضوع شائع وهو موضوع اضطراب النوم أو الشخير، اللي معظمنا بيعتبر إنه ممكن يكون شيء عادي، لكن في الحقيقة ممكن يكون وراه مشكلة كبيرة لازم نبحث عنها، وبالذات ومع انقطاع في النفس أثناء النوم، مما يؤدي لنقص الأكسجين أثناء النوم وارتفاع في الضغط وارتفاع في ضغط الشريان الرئوي، واللي قد يؤثر في النهاية على الرئة والقلب. الأعراض اللي بيشعر بها المريض ممكن تكون صداع في الصباح وخمول واحتياج للنوم طول الوقت. بنصح كل شخص بيعاني من الشخير انه يستشير طبيب الجهاز التنفسي علشان يحدد مدى احتياجه لعمل اختبار فحص النوم، واللي بناء عليه هيتم تحديد خطة العلاج عن طريق العلاج التحفظي او حتى عن طريق التدخل ببعض الاجهزة. ودمتم في امان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.